يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله،
الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.